واش بيه؟ وراه؟ ما كاش. كيف ما كاش؟ من صباح وانت غايص تقول لي ما كاش. ما كان والو. واش بيك تهضر معايا هكا؟ غير الخير. كان والو، ما كان والو خلاص. كيفاش ما كان والو؟ تهضر معايا ب façon عيانه. لا لا، لازم تعرفي انتيو. يا ودي واحد داو يسالي دراهم ومجيفني، ولي كنت دايرهم رجالي يسلفوا لي كذايا، خرجوا لي خرجه من الكصاب. يا ودي خلينا منها. شحال راه يسالك هاد السيد؟ رجال ما فراوهاش تفريها لي انتيا. كان ي demander مني دراهم، دراهم اللي كنت مخبيتهم مديتهم له كامل، ومن بعد موراها زاد demanda مني دراهم، انا ما كاش عندي دراهم، وانا كنت بعثت له تصاوري وكلا بالك. déjà تصاورك كي شافيه بلي راهم عندي. تصاورك كيما فتبحتيهم لي. تصاوري صح، روحي تشوفيهم في les groupes دوكا، لو ما تجيبيش دراهم. ديرهم في ال groupe. مديت له الخاتم اللي كان عندي. مديتي له الخاتم؟ انت مريضه. كنت معاك بنيتي، كنت معاك. نبقاو نهضروا. عطيني واش عندك، عطيني. ما نماتش دوكا حتى نكمل هضرتي باش نمد لك خاتم.